شكرنا كون نسيتي لينا اللعيبه. ما كانش واجده. كتجي في الاخر. ها هي بلاصة اخرى جديدة فين تفطروا في اكادير، وهاد المرة جينا لاكادير باي، وبالضبط في واحد البلاصة مشهورة في المغرب اللي هي بول، واحد من المطاعم الكبيرة في اكادير باي. وبصراحة فين ما مشيت كنلقى النقا، وعندهم جلسه اخرى في واحد التيراس اللي كبيرة حتى هي. اما ال service حتى هو كان في المستوى. هاد السيد هذا الله يعمرها دار. السلام عليكم. بسم الله، ندوزو لمرحلة التذوق، وهاد المرة معنا ضيوف شرف مميزين اللي غيعطونا الراي ديالهم. اسيل، فطور enfant جاك هو هذاك ولا ناقصه شي حاجه؟ هو هذاك. انت ك enfant يعجبك ياك؟ ما ناقص والو؟ صافي، بصحتك. الفطور enfant كيكون فيه يا بانكيك يا كريب، زائد مشروب ساخن او عصير. وخدينا le gourmand ب 79 وال méditerranéen ب 89. تسنيم، كي جاك الفطور ال gourmand؟ زوين بزاف. اش عجبك فيه؟ البيض حتى هو كيديروا لنا خاطرنا يكضربوه لينا، و surtout les toasts زوينين. توست زوينين هكذاك، بالصحة والراحه. سبحان الله العظيم، لاحظتوا ان ال review ديال الاطفال تيكون مختلف على الكبار، طريقه كيفاش كيشوفوا الحاجة مختلفة على البالغين. المشروبات الساخنة والعصائر كانت عادية مزيانه. مع الاسف عاوتاني الماء ما حاضرش في الفطورات، اما هذا حطوه حيت طلبنا café crème séparé. وشي حلويات عندهم في ال comptoir vitrine كايشهيو. جوده الزبدة باش مخدوم من هاد les viennoiseries مزيان، ولكن بالنسبة ليا ماشي احسن viennoiserie اللي ذقت انا في المغرب، كتحسش انهم pur beurre. اكثر فطور عجبني انا شخصيا هو ال méditerranéen، ما عندي ما نقول.